وصفة اليوم تحلية سهلة وتوجد بسرعة، مكوناتها بسيطة ومتوفرة في كل منزل، تجي خفيفة وبنينة. تبعوا معايا الوصفة وطريقة التحضير. عندي زوج كيسان حليب ساخن جدا، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة كبيرة زبدة، ونضيف 100 غرام شوكولا سوداء فيها 70% كاكاو. تقدروا تستبدلوها بشوكولا بذوق الحليب. نخلط المكونات مع بعض ونزيد لهم زوج كيسان تاع كاطو يكون مرحي، نخلطهم ومن بعد راح نفرغ هذا الخليط تاعنا في hachoir ونضربهم مليح دقيقة أو اثنين فقط. وتقدروا تحطوا جميع المكونات من الأول في l'hachoir وترحيهم مع بعضهم حتى يولي هذا القوام اللي رايحين تحصلوا عليه. نفرغ الخليط في des verrines ولا كؤوس، ندخلهم للثلاجة حتى يبردوا مليح حوالي ساعة أو أكثر ونقدمهم. وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى تجربوها وبصحتكم.